صباح الخير على حضراتكم. أنا بس كنت عايز أشارككم لحظة تمني رؤية الرسول صلى الله عليه وسلم، والتي قد تأتي هذه الفيوضات على أي منا في منامه على سبيل المثال. ومن زار الروضة الشريفة واستشعر جمالها وأنه بجوار المصطفى صلى الله عليه وسلم يدرك أن الرسول صلى الله عليه وسلم هو قدوتنا وهو نبراس حياتنا، وهو يعني النور الذي نستلهم منه يعني من سنته يعني نبراسا لحياتنا. المولى سبحانه وتعالى عندما تحدث عن المصطفى صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يعني في وصف المولى سبحانه وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم تجد أنه قد زكاه في الكثير من المواضع. فالمولى سبحانه وتعالى زكى عقله، فقد قال تعالى: ما ضل صاحبكم وما غوى. وزكى فؤاده فقال تعالى: ما كذب الفؤاد ما رأى. وزكى لسانه فقال تعالى: وما ينطق عن الهوى. وزكى صدره فقال تعالى: ألم نشرح لك صدرك. وزكى ذكره فقال تعالى: ورفعنا لك ذكرك. وزكى شرعه فقال: إن هو إلا وحي يوحى. وزكى طهره فقال المولى سبحانه وتعالى: ووضعنا عنك وزرك. وزكى صدقه فقال تعالى: وما ينطق عن الهوى أيضا. وزكى بصره وقال تعالى: ما زاغ البصر وما طغى. وزكاه في حلمه فقال أنه بالمؤمنين رؤوف رحيم. وزكاه في معلمه فقال: علمه شديد القوى. وزكى أصحابه فقال: والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وزكى دعوته فقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وزكاه كله فقال سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. هذا هو ما قاله المولى سبحانه وتعالى عن رسوله صلى الله عليه وسلم. لكن في وصف الرسول والسمات التي يعني يتصف بها نجد أن شاعر الرسول حسان بن ثابت قال أبياته الشهيرة: وأجمل منك لم تر قط عين، وأكمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك خلقت كما تشاء. هذا هو وصف شاعر الرسول حسان بن ثابت. لكن تعالوا سويا نستعرض رؤيا الرسول أو وصف الرسول كأنك تراه رأي العين. يعني لو أن جال بخاطر كل واحد منكم أن يرى الرسول صلى الله عليه وسلم، كيف يراه؟ أو ما هي صفاته الجسدية التي يعني ذكرت في العديد من المواضع. يعني تحققت كثيرا فوجدت أن ما كتب في كتاب الشمائل عن الرسول صلى الله عليه وسلم في وصف جسده، فقالوا بأنه كان فخما مفخما، من رآه بديهية يهابه، ومن خالطه معرفة أحبه، كان رجلا مربوعا ليس بالطويل ولا بالقصير، وكان إلى الطول أقرب، لم يكن يماشي أحدا من الناس إلا طاله، ولا جلس في مجلس إلا يكون كتفه أعلى من الجالسين، وكان معتدل الخلق، حسن الجسم، متماسك البدن، أنور المتجرد أو ما تجرد من جسده قد يكون منيرا. وفي لونه يقال بأنه صلى الله عليه وسلم كان أزهر اللون، ليس بالأبيض الأمهق، أي لم يكن شديد البياض والبرص، ولا بالأدم وليس بالأسمر. رأسه وشعره، كان صلى الله عليه وسلم ضخم الرأس عظيم الهامة، كان صلى الله عليه وسلم شديد سواد الشعر، لم يكن شعره بالجعد ولا بالسبط، وكان شعره يصل إلى أنصاف أذنيه حينا أو يرسله أحيانا فيصل إلى شحمة أذنه أو بين أذنيه وعاتقه، وغاية طوله أن يضرب منكبيه إذا طال زمان إرساله بعد الحلق. لم يحلق رأسه صلى الله عليه وسلم بالكلية في سنوات الهجرة إلا عام الحديبية، ثم عاد ثم عام عمرة القضاء، ثم عام حجة الوداع.
كان يرسل شعره ثم ترك ذلك وصار يفرقه من وسط رأسه. توفي صلى الله عليه وسلم وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. عنقه صلى الله عليه وسلم كانت عنقه كأنها جيد دمية في صفاء الفضة من بياضها. ذراعاه ويداه كان طويل الزندين أشعرهما رحب الراحة أو رحب الكف، يعني شثن الكفين والقدمين أي غليظ الأصابع. سائر الأطراف كانت أصابعه صلى الله عليه وسلم طويلة وليست بمنعقدة. إبطه كان أبيض الإبطين صلى الله عليه وسلم، وهي من علامات النبوة. من كباه وصدره وبطنه كان منكباه واسعين كثيري الشعر، وكذا أعالي الصدر سواء البطن والصدر، عريض الصدر طويل المسربة موصول ما بين اللبة اللي هي النقرة التي فوق الصدر والسرة بشعر يجري كالخيط. مفاصله صلى الله عليه وسلم كان ضخم الكراديس أي ضخم المفاصل. خاتم النبوة هي غدة حمراء مثل بيضة الحمامة أو مثل الهلال، فيها شعرات مجتمعات كانت بين كتفيه، وهي من علامات النبوة. أما وجهه صلى الله عليه وسلم فكان أسيل الوجه، يعني مستوي سهل الخدين، وكان مستديرا في غاية التدوير، بل كان بين الاستدارة والإسالة. جبينه صلى الله عليه وسلم كان واسع الجبين ممتد الجبين طولا وعرضا ومستويا. حاجبه صلى الله عليه وسلم كان حاجبه قويين مقوسين متصلين اتصالا خفيفا لا يرى اتصالهما إلا أن يكون مسافرا، وذلك بسبب غبار السفر. عينه صلى الله عليه وسلم كان أشكل أي طويل شق العين، أدعج شديد سواد العين، وفي بياضهما حمرة أو في بياضها حمرة اللي هي عروق حمر رقاق، وهي من دلائل النبوة صلى الله عليه وسلم. كانت عينه واسعتين جميلتين ذات أهداب طويلة اللي هي الرموش يعني كثيرة حتى تكاد تلتبس من كثرتها. إذا نظر إليه الشخص قال أكحل العينين، وهو ليس صلى الله عليه وسلم بأكحل. أما أنفه صلى الله عليه وسلم فيحسبه من لم يتأمله أشم، ولم يكن أشم. الشمم هو ارتفاع في قصبة الأنف مع استواء أعلاه وإشراف الأرنبة قليلا. كان مستقيما أقنيا طويلا في وسطه بعض ارتفاع مع دقة في أرنبة الأنف اللي هي الجزء اللين من هذه الأنف. أما فمه صلى الله عليه وسلم فكان ضليع الفم أي واسع الفم، أحسن الناس الشفتين وألطفهم فما، أشنب يعني في أسنانه رقة وتحدد، مفلج الأسنان يعني متفرق الأسنان ومنفصلة. إذا تكلم رؤية كالنور يخرج من بين ثناياه صلى الله عليه وسلم. أما لحيته صلى الله عليه وسلم فكان حسن اللحية كث اللحية كثير منابت الشعر، وكانت عنفقته اللي هي الشعر الذي يظهر هنا تحت الشفة السفلى وفوق الذقن بارزة، وحولها كبياض اللؤلؤ. في أسفل عنفقته شعر منقاد حتى يصل اللحية. قدمه صلى الله عليه وسلم كان ضخم القدمين، يطأ الأرض بقدمه كلها، ليس له أخمص أو اللي هو الجزء المرتفع عن الأرض من القدم، وكان منهوس العقبين أي قليل لحم العقب. هنا أتوقف عند حديث أم معبد، يعني وهي تلك القصة الشهيرة في أثناء رحلة الهجرة. والمصطفى صلى الله عليه وسلم يعني عندما مر بأم معبد، وكان بعد أن مر عليها كانت له وصف للرسول صلى الله عليه وسلم. فكان الرسول صلى الله عليه وسلم عندما هاجر من مكة إلى المدينة كان معه أبو بكر وعامر ابن فهيرة مولى أبي بكر، وده كان معهم دليلا عبد الله ابن أريقط. اشتد بهم العطش فبلغ الجوع منتهى، نزلوا عند أم معبد وسألوها إن كان لديهم ما يشربوا أو يشتروا حتى لحما وتمرا، فلم يجدوا عندها شيء. فالرسول صلى الله عليه وسلم نظر إلى شاه يعني ضعيفة فسألها يعني صلى الله عليه وسلم عن هذه الشاه، فقالت هي أجهد، يعني أجهد من ذلك، يعني أنها أضعف من أن تحلب. فقال صلى الله عليه وسلم أتأذنين لي أن أحلبها؟ فوضع يده الشريفة ومسح ضرعها بيده الشريفة وسمى، وإذا باللبن ينساب من ضرعها. وهنا شرب المصطفى صلى الله عليه وسلم وصحابته وسقى الرسول صلى الله عليه وسلم في هذه الواقعة، شرب بعدها يعني بعد أصحابه وبعد أم معبد، ثم شرب صلى الله عليه وسلم، كان آخر من شرب. وبعد ذلك يعني ملأ قدرا لها من اللبن وتركها. لكن هنا
عندما عاد أبو معبد وسألها، هو كان يرعى الغنم، وكان معه غنم ضعيفة أو يعني هزيلة بالمعنى العام. فعندما أتاها قال يعني صفي لي الرجل الذي زاركم، يعني عندما قالت أنه زارهم ضيف يعني، قالت مر بنا رجل كريم مبارك كان من حديثه كذا وكذا. فقال لها سفيه، قولي لي يا ام معبد، يعني هي بتشرح له اللي حصل. فقال لها ابو معبد سفيه يا ام معبد. فقالت ام معبد انه رجل ظاهر الوضاءة ابلج الوجه، اي ابيض واضح من بين الحاجبين كانه يضيء، حسن الخلقة، لم تزر به صلعة، اي لم يعيبه صغر في راسه ولا خفة ولا نحول في البدن، لم يعبه ثجلة. الثجلة هي ضخامة البطن، وسيما قسيما، في عينيه دعج يعني شدة سواد العين، وفي أشفاره عطف طول أهداب العينين، وفي عنقه سطع أو طول، وفي صوته صحل اللي هي بحة في الصوت، وفي لحيته كثافة صلى الله عليه وسلم، أحور أكحل، أزج أقرن. زجج وهو تقوس في الحواجب مع طول وامتداد، وأقرن اللي هو متصل الحواجب. إن صمت يعني أو سكت صلى الله عليه وسلم فعليه وقار عليه الصلاة والسلام، وإن تكلم سما وعلى البهاء، أجمل الناس وأبهاه من بعيد، وأحسنه وأجمله من قريب، حلو المنطق صلى الله عليه وسلم. فصل: لا نظر ولا هدر، وكأن منطقه خرزات نظم تنحدر، أي كلامه بين وسط ليس بالقليل وليس بالكثير. ربعة: لا تشنأه من طول، ولا تقتحمه العين من قصر، غصن بين غصنين، فهو أنظر الثلاثة منظرا. تقصد في هذه الواقعة أبا بكر رضي الله عنه وابن وريقة، لأن عامر في هذه الواقعة كان يعني بعيدا عنهم، يعني يطمس آثارهم أو يعفي آثارهم. قالت أيضا أم معبد كان أحسنهم قدرا، له رفقاء يحفون به يحيطون به، إن قال أنصتوا لقوله، وإن أمر تبادروا إلى أمره، محفود محشود يحفوه الناس ويخدمونه صلى الله عليه وسلم، لا عابس ولا مفند، لا عابس ولا ضعيف الرأي. فقال أبو معبد قال أبو معبد عندما سمع هذا الوصف من زوجته: هو والله صاحب قريش الذي ذكر لنا من أمره ما ذكر بمكة، ولو كنت وافقتك لالتمست صحبته، ولأفعلن إن وجدت إلى ذلك سبيلا. فأعدت أم معبد وزوجها العدة كي يلحق برسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة، وهناك أسلم ودخل في الإسلام. ذلك هو وصف الرسول صلى الله عليه وسلم من قول يعني حسان بن ثابت أو السيدة أو أم معبد عندما رأته رأي العين، وما زكاه المولى سبحانه وتعالى في صفات الرسول صلى الله عليه وسلم، وختامها وإنك لعلى خلق عظيم. المصطفى صلى الله عليه وسلم لمن رآه فقد رآه حقا، هذا في المنام، فإن الشيطان لا يتمثل به. وكثيرون من يتلهفون لأن يروا الرسول صلى الله عليه وسلم في المنام، حتى من نام في الروضة الشريفة أمل ذلك، من نام في المسجد الحرام أمل ذلك، وكثيرا ما يتمنى البعض أن يروا الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن تلك الرؤيا لا ينالها الكثير. وسئل أحد العارفين كيف أرى الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال يعني هل رأيت بأنك في يوم فطرت سمك وتغديت سمك وتعشيت سمك ولا تشرب ماء، فماذا ترى بالليل؟ قال رأى بالليل بأنه يعوم في بحر من الماء، عطشان يتشوق إلى الماء. هذا هو المنطق تحديدا لمن يتمنى أن يرى المصطفى صلى الله عليه وسلم، بأن يذكره وأن يصلي عليه. وهذا هو يعني دليلنا في الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، لأن المولى سبحانه وتعالى قال: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والمصطفى صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي صلاة فقد صلى الله عليه 10، والصلاة ب10. ومن منا لا يتمنى أن يصلي عليه المولى سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.